تعرف رائد، اول طلبية دارها المغرب بامر من العاهل المغربي محمد السادس كانت في 2011، 2011، 2011. واش كان في الجزائر؟ كنا في احسن الظروف، وكانت قبل هذيك التقشف وكلش، كانت السعر تاع البترول كان مرتفع لسنوات وكلش. معناتها ولا مسؤول جزائري، بما فيهم عبد المجيد تبون اللي كان وزيرا وقتها لمراحل متعددة واللي كان اصلا صار وزير اول فيما بعد، كش مرة مسؤول جزائري فكر انه يروح يشري الطائرات وقتها؟ تسمى 2011 كان الموضوع هذا تاع الحرائق وكلش ماهوش مفتوح. donc المغرب دار اول الطلبيات تاعو وقتها. رائد، كانت الكنادير كي تحب تشري شري براحتك، واحد ما يحوس على الكنادير وقتها، شري براحتك. ما كانتش la demande هذيك parce que كان مازال ما وصلناش للدرجة تاع حرائق الغابات واللي اليوم منتشره. مارس 2011 donc داروا الطلبيه الاولى بقيمة تاع 162 مليون دولار. رائد، 162 مليون دولار. رائد، حنا ستاد هذاك تاع البراقي راهو تجاوز، راهو قريب راح المليار دولار. تخيل كم من طائره تاع كنادر كنت تقدر تشريها بالملعب هذاك اللي اصلا القيمة تاعو مبالغ فيها parce que الفساد وكلش، المسجد. قول له بصح شحال، قول له برك شحال هذاك تاع براقي، شحال باش تنبنى، كم من سنة؟ 14 سنه، الله يبارك. يا ودي فايت، يا فايت 14 سنة يا. الحمد لله. فايت. راهي. فايت. الحمد لله. اني انا البلاد نحب نقص من الانجازات شويه. ورائد، المسجد الاكبر اللي درناه باش نغلبوا المروك حنا في الارتفاع تاع الاخر وكذا، كلفت اكثر من 2 مليار دولار، على الاقل 2 مليار دولار بفساد كبير. طريق السيار ما نحكيوش. تخيل الطائرة تاع كنادير اللي شراوها، اللي كانت قادرة تنقذ ارواح الناس، اللي شراها المغرب في 2011 162 مليون دولار في الطلبيه الاولى. زادوا من بعد في 2013 باش يصير عندهم اسطول تاع خمس طائرات. 2011، 2013، راك تشوف. من بعد انت لما تجي تقول له انت عندك عقده من المغرب، parce que مهما كان يمشيو برؤيه، parce que مهما كان عندهم حاكم بلادو، تحبوا تكرهوا، قول له مطبع، ما على باليش واش، الشيء اللي يديروا كامل لمصالح بلده. انت علاش يتقلقوا تاني ويكرهوك؟ parce que دائما تقول لهم باللي يدير مشاريع وحقيقة يطحنك، يطحن العالم كامل من اجل مصالح بلده. انت علاش ما فكرتش هكا؟ انت علاش ما شريتش الطائرات؟ واليوم انا نشوف الناس يخرج ليا في منطقة القبائل، ما نحكيش، ما يعتبروهم الجزائريين ويسبوهم ويحرقوهم. حتى في المناطق الاخرى لما تشعل يقول لك وكيفاش وحنا والحرائق، ومن بعد يجيو يقولوا له لا رائد، يقولوا له في 2021 ببيانات رسمية راهو المغرب اللي يدير في الحرائق باستعمال حركة الماك. اني والله اسيدي ودارها المغرب، وين راحت المخابرات تاعك؟ اولا من الجانب الامني فشلت، وزيد علاش ما تطفيهاش اسيدي؟ مشعلوها اعداء هذا هو. البلاد. سقسيتو يا اخو، شوف وش قال لي، شوف تبعني، هضرنا، قال لي والله طلعت شو كلمة ما حبيتش نجبدها على المغرب ولا المخزن، هذه كاع المعلومات اللي تهضر فيهم عباك بلي عندي. طلعت السلام عليكم يا اخو، انا حبيت نطرح سؤال، زوج اسئله. اذا كان عون الحماية المدنية الجزائري الدولة وفرت له ال matériel وهو ما لبسوش، لازم يساءل هذا عون الحماية المدنية كيف تدخل تطفي النار بلا بدله تحميك من النار، بلا بدله تاع اكسجين اللي تحمي les poumons ديالك وتحميك انت كجزائري. اذا ما كاش هادي، علاش الدولة ما شراتش، ما خمتش في هذا الشعب، في هذا العون تاع الحمايه، علاه ما شراتلوش الدوله؟ question ça. la question deuxième، قال لي المخزن والماك. قلت له معليش، الدولة تقول بان المخزن والماك، OK، ما نناقشكش، راني معاك، انا اسلم بذلك. اذا كان المخزن والماك يشعل النار، انتوما لا ما تطفيوهاش، علاش الدولة ماشي قادرة تطفيها؟ اذا كنت انت تقدر تشري طائره سوخوي 57، اول طائره شبحيه في العالم تمدها دولة عربية وافريقيه، ما الذي يمنعك من شراء طائره؟ يعني انت راي عندك الامكانيات انك تشري طائره من الجيل الخامس، وعندك طائره السوخوي 34، راك ديت واحد 40 ولا ثلاثه، يعني عندك دراهم. ما الذي يمنع انك تشري سيدي غير زوج طيارات كنادير طفي بهم النار، رغم ان شركة كنادير ما ولاش تمشي؟ حنا كنادير هذيك يعني ولات له خربك، علاه ما شريتهاش؟ la réponse شنو هي؟ la réponse شنو هي؟ يا شوقي بن زهره قال على هذاك السيد اللي مات بانه سرق تروتينات وبانه كذا. وانتوما وانت واش ما دخلت؟ ترحمتوش. ورايد واش دخلوا؟ ما فهمتش انا. ما ترحمتوش على، قال لي توما ما ترحمتوش على السيد، وشوقي بن زهره قال على السيد سراق وما ترحمش عليه. قلت له شوقي بن زهره قال هكذا، قلت له انا الله يرحمه السيد وربي يغفر له ان شاء الله وكذا، الله يرحمه السيد مات. انا بقول شوقي بن زهره له الحق انه يقول واش يحب. ها هو هنا قول لي شو يا اخو، ما تدخلش هكذا رائد، ما يقدرش parce que علاش؟ ريسبكتيني ريسبكتيه، فاهم؟ صح انتوما واليوم ما تناقشني في الفكره، تناقشني على شوقي بن زهره، لانني قلت لك انت تطلع عنده يهبطك يقول لك بيوت رذيله، ولا تطلع عنده يقول لك انت صغير تبقى صغير. ورائد كي يطلع يطلع بقدره ويهبط بقدره، فاهم كيفاش؟ ماريا تقول لي ماريا طلعت جينيرال يناقش في تاريخ، اطلع عند ماريا. اختي ماريا السلام عليكم، من فضلك هل ممكن انني نطرح عليك سؤال؟ على هاكي طلعي في السيد هذا ولا علاش هكي؟ انا ماريا سي محمد، ولا راني غلط يا خو؟ يا قلت لك ولا الهروب رائد، الهروب من الواقع، تسمى الهروب من الحقيقة هذه اللي تضر هذه القضية. déjà قاعد تقول انت السوخوي يا اخي، كي يجيبوا اصلا السوخوي يقدموها على انجاز كبير ويصوروا لنا، داير صوروا لنا عبد المجيد تبون كي رايح لالمانيا بترافقوا السوخوي اللي اربع طائرات اللي القيمة تاع التحليقه، وهضرناها هذيك خطره في ال live مع كانت ماريا، تتجاوز التحليقه رائد، القيمة تاع التحليق فقط تتجاوز 100,000 دولار تاع التحليق تاع اربع طائرات لمدة نصف ساعه. على هذه برك تخيل البهرجه. وزيد انت قلت الكنادير، حقيقة كان الشركة تاع كنادير توقفت، لكن رائد الكنادير بقاو يتباعوا في الاسواق، تعرف باللي المغرب Non ماشي ما فهمتكش. واش يقول لك الشركة هذه؟ لا لا، راني فاهمك. انت قلت لك الحاجة الامر انه المغرب اشترى طائرتين تاع كنادير بعد ما توقفت الشركه، اشتراهم مستعملتين يعني وتم تجديدهم، parce que من بعد دركا مازالوا يقوموا بالعملية تاع التجديد، le reconditionnement هذاك. Non بصح كاين طائرات واحدة اخرى من ماركات واحدة اخرى، هي juste كنادير حبست، mais كاين طائرات واحدة اخرى تخدمهم شركات واحدة اخرى ومتطورين على كنادير. والعفسه وشنو يا سوقي؟ حنا جابوا البرياف، البرياف هذيك فيها اشكاليات كبيرة الروسيه، parce que ما تقدرش باش تعاود تتزود بالماء، عندها مشاكل كبيرة وفيها اشكاليات. الكنادير elle est mobile، الكنادير في ظرف ساعة تقدر دير عملية تزويد، في ساعة تقدر دير عملية تزويد، في ساعة تقدر دير عملية تزويد، في ساعة تقدر دير عملية تزويد الشركه، parce que تاني كانوا مستبقين العملية هذه راهي تاخذ سنوات، والكنادير عاد صعيبة parce que دركا كاين طلب من اليونان، من اسبانيا، من فرنسا. فرنسا على بالك باللي عندهم 12، رغم انه عندهم هما حرائق الغابات، من عندهم 12 طائره، المغرب عنده 8 طائرات. ايه justement. صفر كنادير. Justement انا واش درت؟ والله يا شوقي غير تحاشيت انني نهضر على المغرب. كي قال لي لك اللي قال لي المغرب علاش ما تهضرش على المخزن يطفيو الباله والبيوش، قلت له يا اخو je suis pas marocain، ما حبيتش نقول له بلي عندهم كندا. علاش؟ باش ما يدينيش لهذاك الحوار، فاهم؟ شغل حبيت نخرج من المروك ونقعد في الجزائر، ما يقدرش خو باش ما يقدرش يريبوندي لك. من بعد يطلع عندي ذاك الحمار تاع la tour Eiffel هذاك، قال له ما يهربش. نهرب مع حمار كيما انت بغل كاسمك ما تعرفش تكتبه، كان نعطيك جملة فرنسية ما تقدرش تقراها، جملة نعطيك texte هكذا بالفرنسيه، 30 سنة في فرنسا والله ما تقرا. نقول لك ال sujet هذا، شوف نروح اليوم وغدوه وقول مخزاني وقول tout ce que tu veux في الموضوع هذا، نحكي لك على المروك بالضبط، parce que انت تقول عليهم بالمنطق تاعك نمشي معاك، انت تقول انا بلد البترول والغاز وانت تقول باللي بلد الفقر والجوع. قول لي فهمني كيفاش البلد اللي تقول فيه بلد الفقر.